السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نبداو la vidéo كما العادة بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انا بغيت نوجد معكم هاد les salades، كتجي صحية وزوينه وبنينه صراحة. عندي البنات هربل، وعندي الخيار، وعندي الخس، وعندي جزر راه حكتو هكاك خضر، وهذا فورتو بطاطا فورتو، وشوية ديال الطون ديال الزيت، وعندي واحد البصيله صغيرة قطعتها شرائح صغيورين، عندي مطيشه. عندكم مطيشه cerise راه كتجي زوينة، ما عندكم قطعوا هاد المربعات وحيدوا ليها الزريعه. وعندي هنا واحد l'avocat، وعندي المايونيز، وشوية ديال الخل، وشوية ديال المليحه، وشوية ديال الابزار او فلفل اسود، وشوية ديال الزيت البلدية. وهذاك الهربله البنات راني سلقته في الماء ومن بعد صفيته. صراحة كتجي زوينة بزاف. الا بغيتي دير ليه الزيت الكحل ولا الزيتون الاخضر، ال maïs، المهم هذا كيبقى اختياري. وهنايا البنات صراحة هاد هربل كتجي زوينة وخفيفة، والله البنات ما تشبع منها، صراحة كتجي زوينة بزاف. بعض المرات كندير les pâtes، بعض المرات كندير الروز، بعض المرات المهم كنتنوع. ايوا هذا ما كان البنات، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. عاوتاني كنقول البنات ايوا مرحبا والف مرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا معايا وانضموا لقناتي، مرحبا بكم دار داركم. والناس قدام كنحييهم وكنشكرهم. نتمنى ان شاء الله تدعمونا وما تنسوناش من اللايكات، راه كتنسى اللايكات احبابي، عافاكم ديروا اللايكات الله يجازيكم بالخير. وهنا كنجيب واحد الاناء، ولكن هذه راه صغيرة من بعد غادي نحيدها. كندير ديك المكونات كاملين البنات ومن بعد كنخلطهم. الشلاضه الفطور انا كان ضروري شوية ديال الشلاضه الفطور هكا، شوية هكا سلطة الفطور ضروري هكا، زوينة وخفيفة وصحية، كتجي رائعة صراحة. انا اكثريا كنفور الخضرة، كندير الباربه وكنفور عليها الخضرة يا البنات هكا مزيان. اما الا تسلقات في الماء كل المنافع ديالها كيمشي. ايوا هكا نتفاداو القلي ونتفاداو داك الشيء اللي ماشي صحي. مرة بنادم يدير هكا ومرة يدير هكا. ونتمنى ان شاء الله نكون كل الاطباق اللي كنقدم لكم واخا غير اطباق زعما بساطين يعجبكم المحتوى ديالي. ايوا هذا ما كان. ندير شوية ديال المايونيز، المهم ديك شوية ديال المليحه، شوية ديال الخل او عصير الحامض كل واحد اللي بغى، وشوية زيت البلدية، نخلطوهم مزيان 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 ونخليوها تبرد واحد شوية ونقدموها. راني بدلت ديك ال bol هذا البانيو البنات، والبيض حتى هو الا بغيتو غادي ديروا ليه البيض. المهم داكشي كيبقى اختياري، راه تبارك الله ما شاء الله غير من الشكل ديالها هكا وداك اللوين راه كتشهي تبارك الله ما شاء الله، صراحة انا كتعجبني. ايوا نتمنى ان شاء الله تعجبكم وما تنساوناش من like وال partage، الله يجازيكم بالخير فضلا وليس امرا، وشي commentaire بحال وجهكم. وكنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم على اخر فيديو، كنشكركم بزاف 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 بزاف، الله يجازيكم الف خير. كنتحيي عائلة اتوميكس واتوميكسات، كنحييهم من هاد الانبار، وكان صراحة مجموعة صديقه ومجموعة ما شاء الله، كنشكرهم بزاف بزاف. ايوا هذا ما كان، هذا هي les salades ديالي البنات وجدات تبارك الله كتشهي، ما شهيتكم فيها او ساهله زعما، مكونات بساطين كيكونوا في الدار. ايوا هنا درت شوية ديال الزيت، نخلط كلشي يا البنات ونخليها على جنب تبرد، ونحضر معكم واحد العصير ساهل وحتى هو زوين ومفيد. المهم داكشي اللي كنديرو في الدار، اللي كان داكشي اللي كان نفطروا به وداكشي سميتو راه كنشاركو معكم. هنايا البنات نسيت، هنا عندي الباربه سلقتها هي البنات، وواحد البصيله صغيرة قرطها، الاحسن تقرطوها مزيان، انا ما عنديش الوقت الصراحة. شوية ديال المايونيز، شوية ديال الخل، شوية ديال الابزار او الفلفل الاسود، وشوية ديال المليحه. كتجي زوينة يا البنات صراحة بهذه الطريقة. ايوا هذا ما كان شوية د المعدنوس حتى هو انا ما ضفتهالوه حيت كان عندي في المجمد وما كيعجبنيش داك ديال المجمد، كيعجبني يكون طري حتى هو كيجي مع كيتواتى معاها. وهي هذه هي les salades ديالنا، les salades خفيفة وصحية. انا يا البنات الباربه كنديرها هكاك، كنغسلها مزيان وكنحطها في واحد الطنجره خاصة الباربه، كنحطها هكاك ما كنقطعها ما والو. من بعد غير كتمسيها وكيحيد ليها ديك القشر، كتحيد ليها هذا ما كان. ومن بعد كنقطعها شوية بشوية. هذه غير اللي ما كيعرف، اما اللي تبارك الله ما شاء الله راه امراة مغربية لا يغنى عليه، امراة عربية بصفة عامة لا يغنى عليه تبارك الله ما شاء الله. ايوا هنا البربه ديالي وجدات، نخليها حتى هي نحطها على جنب باش تبرد. وهنا العصير اللي قلت لكم، عندي هنا ال fraise déjà كان في المجمد، وعندي هنا الليمون surtout يا البنات، وعندي هنا واحد l'avocat والسكر. البنات انا عمرني ما درت السكر المشروبات ديالي ابدا، كندير ليه التمر وكندير ليه البنان. ايوا راه هادشي اللي كندير انا راه حلو، هذا راه حلو، ال fraise راه حلو، ما درت ليه لا سكر ما والو. بعض المرات كما قلت لكم كنكتفي غير بالتمر او الموز فقط. انا العواصر ديالي كاملين ما كندير لهم سنيده، ما كندير لهم السكر، كنتفادى. ومن الاحسن بنادم يتفادى السكر، واخا فيه داك الذوق ولكن البنه زعما واخا فيه البنه، ولكن راه من الاحسن بنادم يحيدو. ايوا انا كبيت سميتو، كبيت العصير ديالي وخليت فيه واحد شوية. ايوا انا درت المكونات كاملين في الخلاط الكهربائي. هنا العصير ديالي واجد، ها هو يا البنات. راه الكاميرا التليفون ما عطى اللون ديالو راه احمر البنات، اللون ديال ال fraise. ايوا انا داك شوية ديال الليمون اللي بقى ليا غادي نشلل بهذيك مولينيكس ما يضيع والو. ايوا هذا هو العصير ديالنا موجد، هذا المشروب ديالنا موجد. نتمنى ان شاء الله يكون خفيف وتعجبكم، يعجبكم الوصفة ديالي وتشجعونا نزيدو القدام ان شاء الله. ايوا انا les salades ديالي قدمتهم البنات. هذا راه الكرافس البنات، غير سوقته بالكرافس حيت كما قلت لكم المعدنوس ما عنديش. ايوا انا العصير ديالي خطير، الا بغيتو القوام يكون خاطر المهم نتوما على حسب، المهم تقللوا العصير، الا بغيتو تكونوا جاري ديروا العصير الليمون. ايوا انا البربه ديالي حتى هي كتشهي. ايوا انا هو les salades ديالي، نتمنى ان شاء الله المشروب، نتمنى ان شاء الله يعجبكم وما تنسونيش like، وكنشكركم بزاف بزاف بزاف، والسلام عليكم الى فيديو مقابل ان شاء الله، والسلام عليكم.